السلام عليكم البنات، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة الطبيعة شانيل. اليوم جيت نشارك معكم فلوج سفر لمدينة بني ملال، وكذلك زرنا منطقة شلالات اوزود. ونتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. نخليكم مع تتمة الفيديو، ونتلقاو ان شاء الله في فيديو جديد. شكرا ومع السلامة.